السلام عليكم الخوت، كي داير؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. اليوم جبتكم لاجمل مدينة كاينه في بلجيكا، وهاد المدينة هذه معروفة بهاد ديورها بحال هاد الطريقة هذه، ما كتلقاهمش في شي بلاصة اخرى من غير هاد المدينة هذه. هنا كاين واحد la foire صغيور بالنسبة للوليدات. الا بغيتو تضربوا دوره بهادوك وشوفوا الديور ديالهم. ها يوميا كتكون عامرة هاد المدينة هادي. دابا كما صورت لكم هاد الزنقة كاملة حوانت، وحنا مازال كنتساراو. كما قلت لكم الخوت، جبتكم دابا هاد المحل اللي معروف هنايا ديال الشوكولات، وهادوك اللي كيبانوا لكم راه هما النوع ديال الديور ديال هاد المدينة هادي. هكذا دايرين الديكور ديالهم. وهاد الشوكولات هذا راه كله شوكولات، هادشي اللي كتشوفوا راه شوكولات. وهاد الشوكولات عاوتاني شوفوا في هاد الفواكه الجافه، كتختاروا اللي بغيتو. هادي هي السمية ديال المدينة. الثمن ديالهم 14.95. وحتى هاد الوافلز راه معروفين بها البلاجكه، الفريت والوافلز والشوكولات. كاين هادو ديال الشوكولات وكاين هادو العاديين، كاين هادو على شكل صغيورين. وهنا جبتكم الخوت للساحه القديمة. ها انتم شوفوا هاد ال cathédrale، كنيسة. ولا بغيتو ديروا دوره هنايا كتكريو هادو بحال في مراكش. سولتها الخوت 14000 ريال نص ساعة. الديور هادو باش معروف هاد المدينة. شوفوا الخوت كاينين القهاوي، الماكلة ليكم باش تشوفوا واحد البلاصة على الواد، والفوق الخوت راه قهوة. كتبوا لي في التعليق الخوت كي جاتكم هاد المدينة هادي. وهنا دخلتكم لواحد المتحف. هادشي ديال العسل، هادشي اللي كيبيعوه هما. وهنا هاد المدن اللي دايرين بيهم كورترايك. هنا جهة البحر، هاد المدينة هادي فين كاينين حنا دابا. اللي بغى يشري شي حاجة هنايا. انا ندخل لهنا تا هو نصور لكم. Et on va y aller, mon cœur. Et on va se rendre compte que c'est vrai qu'on va dans une boutique, on va y aller. وهادشي ديال ال souvenirs. وهنا دخلتكم لواحد المحل واحد اخر ديال الشكلاط. هاد الشيء الناس اللي مع سياحية كيكونوا بحال هاد المحلات هادو. انا غنوريكم غير واحد المثال هذا. شوف، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، 10 ديال الباكيات كيديروا 23.90. كاين فيهم هاد النوع هذا. بحال دابا هادي كدير 6 اورو 50 وخمسة كيديروا 26 اورو. وهنا كيبقاو يحطوا الذوق، ما بقى والو. وحنا مازال كنتسالاو الخوت. كما كتشوفوا هذاك ال bateau ضرب بكم دوره، راه هو راه معمر الناس. ولا بغيتو حتى privé، هذيك راه قهوه. وهنايا من الجهة الاخرى. ثم دابا هذاك باش عاوتاني يهز الناس اخرين. هانتوما دابا غتشدو كاين من 12 عام الفوق 15 اورو، والدراري من 11 عام من تحت 9 اورو. صافي، كنت جاي باش نضرب دوره، ساعة لقيتهم سادين. ها هما ضربوا دوره كامله. وهنا دخلتكم بواحد المحل تا هو كيبيع هادشي ديال ال souvenirs، وهذا هو اللي دخلنا له قبيله. هانتوما هاد الطيور هادو كيديروا ب4 اورو، 800 ريال. راه فين صورت لكم في قبيلة كيجي هذاك ال bateau الصغير من هنا كيدور، كيمشي الجهة الاخرى، كيدور على المدينة كامله، عاد كيمشي الجهة كيدوز لهاد الجهة هادي. وهنا كيبيعوا الشوكولاط على شكل شيبس، واش يبان لكم؟ ها هو هنايا غيبان لكم، شفتوه بحال شيبس ولكن هو شوكولاط. وتقدروا تاخذوا حتى هاد الشكل هذا. ها انتم انواع والاشكال شوكولاط. هذا ديال الصباط على شكل صباط، 10 اورو. وهنايا بغيت نصورها لكم بالليل، تشوفوا المنظر ديالها بالليل. ها انتم الخوت، والخوت غنقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم، والفيديو ديال اليوم تسالى، كنتمنى يعجبكم. وهانتوما دابا اخر اللحظات هنايا في مدينة بروج. وقولوا لي في التعاليق واش عجبتكم ولا لا، واي مدينة بغيتو نصورها لكم كتبوها لي حتى هي في التعاليق ونصورها لكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.